السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله ساجعلك تتعرف على 6 طرق سهله وبسيطه لتعلم اللغه الانجليزيه وفي المنزل. اولا، لماذا هذه اللغه؟ اللغه الانجليزيه هي اللغه التي يتواصل بها كل سكان العالم، من رجال اعمال ناجحين، سياسيين، علماء وحتى مشاهير. حقيقه قد تكون هي اللغه الاكثر اهميه هذه الايام، لهذا كنتمنى انكم تستغلوا هذه الظرفيه ديال الحجر الصحي اللي كيمر منها العالم كامل، وان شاء الله دوز على خير باش تبداو تتعلموا في ديالكم. ليتس دو ات. نبداو على بركة الله بأول طريقة اللي هي discover your place. what that means؟ شنو كيعني هذا discover your place؟ هي اكتشف المكان اللي كاين من الحول ديالك، اللي كاين حداك. مثلا نديرو حنا انت كاين في البيت ديالك اللي كتفيق فيه كل نهار وكتشوف فيه بزاف ديال المفردات اللي انت ما عارفهمش بديك اللغه اللي بغيت تعلمها. الوغ هذه هي الفرصه لا تحط راسك في واحد التحدي يومي اللي كتشوف واش انت باقي تتعقل على داكشي اللي تعلمتيه ولا لا. وكون متاكد الا مشيتي في هذه الميثود هذه غتوصل لواحد النيفو زوين، واحد المستوى عالي في ديك اللغه في ظرفيه قصيره، حيت ما يمكنش تعلم واحد اللغه وانت المفردات اللي غتكون بهم جمل ولا غتعبر بهم باقي ما عرفتيهمش. مثلا انت في البيت ديالك كاين عندك وول، كاين عندك ستيلين، كاين عندك فلور، كاين عندك بيلو، كاين عندك ويندو، كاين عندك كاربيت، كاين عندك بزاف د الحوايج اللي ما كيسالوش في البيت، كاين عندك الثلاجه، كاين بزاف د الحوايج. تقدر من تسالي من البيت ديالك دوز مثلا البيوت حتى اخرين، بيدروم، كيتشن، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر تمشي ليهم، ليفينغ روم تمشي ليهم وتشوف فيهم بزاف د المفردات. وصلتي لواحد النيفو اكثر واعر تقدر تهبط للشارع. دابا ما ننصحش اننا نهبطوا للشارع، تقدر مثلا من المنزل ديالك، من الشرجم ديالك هو الاستوديو، تشوف كاين بزاف د الحوايج اللي غيبانوا قدامك. كتبان قدامك شجره تري، غتبان قدامك، يبان قدامك واحد الشارع كبير مثلا ستريت، يبان قدامك السما، سكاي، سان، مون، بزاف د الحوايج ما غيساليوش. وهاد الحوايج هادو كتشوفهم انت كل نهار وما عارفهمش. ضروري انت ملي غادي تنوض تعلم ليهم وتنوض تعرفهم، ديرهم في تراديكسيون مثلا في جوجل وتاخذهم وتكتبهم عندك، غتحط راسك تما في واحد التحدي زوين. انا تحس راسك كتعلم لونجلي وانت ما كديرش واحد المجهود كبير. يعني يكفي انك غير النهار الاول كتمشي كتبحث هذيك الكلمه وكتجيبها كتخليها عندك مثلا في التليفون ولا هذا. في حالات ما عرفتيهاش كتستعين بالتليفون باش تشوف واش صحيحه ولا لا. دابا الطريقه الثانيه هي imagine a real English conversation. imagine a real English conversation. what that means؟ شنو كيعني هذا؟ كيعني يا سيدي انك كتخيل واحد الحوار باللغه الانجليزيه انت مازال ما وصلتيش ليه، ما طحتيش فيه. كتخيل مثلا واحد الانسان اجنبي امريكاني ولا امريكانيه ولا هذا كيسولك، كيقول لك واحد السؤال باللغه الانجليزيه وانت هنا كيخصك تجاوبه انت باللغه الانجليزيه بطبيعه الحال. هنا كيخليك هنا كتستعد المشكل قبل ما يكون. فوالا انا مثلا تقدر تقول مثلا واحد الامريكاني يقدر يتخيل مثلا يجي عندك يقول لك الله يخليك بليز وير اي كان فايند ذا نيرست فارماسي، فين نقدر نلقى اقرب صيدليه في هذه المنطقه. وير اي كان فايند ذا نيرست فارماسي. هنا انت بطبيعه الحال خصك تجاوبوا بالونجلي، غير الا كانت الفارماسي غير موراك ولا قدامك كتنيش فيها وتخرج الباب واسع، ولكن بغالب الاحيان خصك تكون ديما مستعد. هنا تقدر تقول له مثلا خصك تحتاج بزاف تحتاج فعل، تحتاج واحد، تحتاج اسماء، يعني تحتاج بزاف د الفوكابيلار. داكشي اللي قلت لك الفوكابيلار في الخطوه الاولى مهم بزاف، يعني خصك فوكابيلار باش تكون الجمل. هنا مثلا تقدر تقول له go directly in this way then turn left you will find the pharmacy. يعني تقول له سير نيشان في هذا الشارع، من بعد دور على اليسار you will find the pharmacy، سوف تجد الصيدليه هناك. فوالا هنا هذه التكنيك زوينه. تخيل اي حاجه كتقدر تطيح لك على البال ديالك تقدر تسولك تجي كسؤال مع طرف اخر، ولا انت اللي تقدر تسول، يعني غادي تفيدك بزاف. دابا غادي نشوفوا الطريقه الثالثه اللي هي القراءه. reading one specific story many times. تقرا واحد القصه قصيره معينه واحد المده طويله، يعني ماشي تقرا نهار تبقى تقرا جوج مرات ولا غد الليل تقرا وصافي وتحطها وتدوز. لا، هذيك بحال كتديفلوبي فيها راسك، كتطور بها راسك، كتشدها كترجمها كامله. كاع المفردات الصحابه اللي فيها خصك تترجمهم مزيان وتفهمهم، كلشي تفهمو فيها. وكون متاكد انك ملي غادي تقراها هي هذيك القصه قصيره مثلا ما كتعداش 5 ديال الصفحات، تقراها مزيان وتفهمها مزيان، عرف بلي دوك الكلمات اللي غيجيو في السياق ديال كل جمله مره اخرى غادي تشوفهم في قصص اخرين ولا في اماكن اخرى وغادي تفهمهم دغيا. ويقدر باش زوينه اللغه الانجليزيه هي في هذيك، تقدر تكون في هذيك الطريقه ديال بما ان فان، يعني بحال الماضي. يعني الا شديتي واحد الباجاج بلونجلي صعيب ومختلف ومنوع غادي تخرج راسك في بزاف ديال لي سيتوياسيون واحد اخرين، يعني بزاف ديال الوضعيات ولا بزاف ديال. رابع خطوة معنا دابا هي الكتابة. writing your to do list، كتابة قائمة الواجبات.
قائمه الواجبات معروفه بزاف عند الناس اللي كيخدموا تحت الاهداف، يعني ديما عنده هدف كيخصو يوصل ليه ويكملو اشيفمنت. الوغ شنو غادي نديرو في هذه القضيه هذه؟ شنو غادي تقدر دير باش تستافد منها وتتعلم لونجلي اللي انت باغي تتعلم ليها؟ هو انك دير واحد القائمه ديال الحويجات الاشياء اللي تبغي ديرهم لغد، يعني غدا غادي تبغي ديرهم. مثلا نقدروا نقولوا الغد لي غادي نقول مثلا نفيق بكري، غادي نتريني، غادي نزور شي صديق، غادي بزاف الحويجات غادي ندير. مثلا داكشي كامل اللي غادي نديرو تشدو الليست ديالي غادي نكتبهم لافي، كنكتبهم مثلا بالليل، نكتبهم دابا لا غد لي في الصباح نفيق غادي نلقاهم واجدين باش نطبقهم. من بعد كتبقى تشيك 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 اي حاجه درتيها كتنضيها وكتسمى راك تهنيتي منها. راه مثلا نقدروا نقولوا غادي لا غد لي نفيق I will get up early, I will visit someone, I will eat breakfast with شي حاجه. I will بزاف د الحويجات اللي غنبغي نديرهم. I will train my body, I will buy something, I will play a game with someone. اي حاجه تقدر تخيلها غادي تبغي، ماشي تخيلها، اي حاجه تبغي ديرها لا غد ليه ولا خصك ديرها غادي تكتبها في تو دو ليست ديالك بالونجلي. طريقه زوينه وحاليا وصلنا للخطوه الخامسه، الطريقه الخامسه اللي هي واتشينغ انجلش موفيز وذ انجلش سبتايتل ولا ارابيك سبتايتل اللي بغيتي. يعني هنا كتحاول انك تفرج افلام امريكيه وكدير الترجمه. لا قدرتي ديرها بالعربيه مزيان، بقيتي ديرها بالونجلي راه احسن. يعني درتيها بالونجلي راه شي حاجه اللي زوينه بزاف اللي غتخليك تتمتحن راسك اكثر. اول حاجه تقدر ديرها وانت كتفرج فيلم، ركز مزيان في شنو كيقول الممثلين وحاول انك تعاود معاهم شنو تيقولوا. هنا ملي كتعاود كتقاد لا برونونسياسيون، مخارج الحروف، النطق ديالك كيولي مزيان وكتعرف شنو كتقول، يعني كتولي تايق في الكلام ديالك انك كتقولوا راه صحيح. تقدر دير واحد القضيه اللي عندك القدره انك دير بوز للفيلم راه مزيان. يعني مثلا سمعتي واحد الممثل قال لصاحبه بواحد الجمله زوينه عجباتك وبغيتي انت تقولها، راه زوين بزاف، يعني شي حاجه اللي واعره بزاف. انا كنصحك انك دير هذه القضيه حيت غادي تفيدك بزاف. اولا غادي تاخذ باكاج جديد، ثانيا غادي تتعلم كلمات جداد وغادي تتعلم لهم النطق ديالهم الصحيح، يعني شي حاجه زوينه بزاف. دير بوز مثلا واحد الممثل قال لصاحبه هي وي هاف تو جو ناو ذيس از دانجرس، قال له راه خصنا نمشيو من هذه البلاصه هذه، الخطوره. واحد القضيه اللي غادي نقول لكم هي تمشيو ليوتيوب مثلا وديروا ريل انجلش كونفرسيشن في السيرش، انك في البلاصه فين تكتب حتى هي بحال الافلام. هذه القضيه هذه كتحسب بين قوسين تقدر تكون قريبه للفيلم. علاش؟ حيت كتشوف جوج الناس كيهضروا بالونجلي بالانجليزيه مع بعضياتهم بطريقه ديك اللونجلي اللي كيستعملوها ان ديلي لايف، يعني اللي كيستعملوها في الحياه اليوميه ديالهم. مثلا اني غادي دير شنو تكتب ريل انجلش كونفرسيشن، ديك الساعه تزيد ويد انجلش سبتايتل ولا ارابيك سبتايتل. بغيتي الترجمه تكون بالعربيه راه ديرها بالعربيه، بغيتها بالونجلي راه تقدر ديرها حتى بالونجلي. يعني طريقه زوينه بزاف غتخليك كتهز النيفو المستوى ديالك بسرعه. هاد القضيه هادي ديال الريل انجلش كونفرسيشن تقدر الفيديو تيليشارجيه عندك في البيسي ولا في التليفون ديالك، ومره ديروا فيديو واحد مثلا فيه 10 دقائق ولا حتى 20 دقيقه ديال واحد الناس كيهضروا في واحد الموضوع بيناتهم. مزيان انك كتبقى تسمع ديما كتشوفهم هما كيهضروا، ولا كان السبتايتل بالعربيه راه مزيان، كان بالونجلي حتى هو مزيان. المهم انك كتسمع وكون نهار ديك الفيديو معك، يعني يبقى معك واحد المده طويله بحال القصه القصيره. خصك تساكريفي الوقت بزاف، شحال ما طولتي المده شحال ما تقاقل عليه بزاف. وخصك واخا طول المده دوز واحد المده انك تنساه تعاود تراجع داكشي مره. علاش حنا كنكون مثلا عندنا الفرونسي مزيان، حنا الفرونسي كنستخدموها بزاف، الانجلي لا، في الصبليونيه لا. الوغ انت هذيك اللغه الثالثه ولا الرابعه اللي انت باغي تزيد، الا خصك تزيدها وتزيد معاها حتى الانرجي ديالك انت باش تبقى ديما شاده. وباش دير هذه القضيه خصك تبقى خدام عليها، تخدم على الاهداف طوال، وميم طون تبقى تراجع داكشي اللي كتحفظ باش ما عمرك تنساه. ما بقاش عقلك شاد واحد الحاجه اللي ما كتستعملهاش كيخبيها في واحد البلاصه. الوغ انت الا فورسيتيه انه كتقول له مره كتجبد داك الارشيف كتطلع عليه تشوف شنو فيه، كيبقى ديما تيقولوا هذا السيد هذا راه محتاج هذا. والان وصلنا للخطوه الاخيره باذن الله اللي هي الاستماع. الاستماع هو واحد الحاجه مهمه بزاف وسهله، يعني تقدر ديرها وانت ما كديرش مجهود. تاخذ موسيقى وحده، موسيقى مقطع واحد عجبك زوين تيعجبك ولا كينزكك مزيان بلونجلي، وغادي تقلب لي على لي غيك ديالو بلونجلي وبالعربيه. كاينين موجودين مثلا انريكي اغليسياس عنده بزاف ديال الموسيقى، امينيم تا هو عندهم بزاف اللي عندهم هاد القضيه. كتلقى الناس ديجا مصاوبينو في يوتيوب، كتلقى السبتايتل شنو ليريك باللونجلي مثلا وكتلقاهم بالعربيه زوينه بزاف. هذا كتختار واحد وتخليه عندك مده طويله، خصك تمرس عليه، خصك عقلك ودنك يولفوا انهم يسمعوا الكلمات. من بعد غادي تخلي عندك ديك المده كامله، غادي تبقى تجلس واحد النهار
كل نهار مثلا 2 المرات ولا 3 ولا غير مره واحده في النهار، غدير لي زياد ديالك وتجلس تموسق ليه وتعطيه واحد شويه ديال الكونسونطراسيون، حيت ما يمكنش داكشي تخليه كيدوز وصافي. تركز مع الكلمات فين كيدوزو، تركز مع الفهم واش انت فاهم داكشي دو ا زد. بان ديك شي كلمه اللي غير بالونجلي راه واخا كيكون لي غير كيتعلق ماشي مشكل، المهم ركز في داكشي اللي باين واضح مزيان، شدوه حفظوه عرفوه فهموه مزيان. هذه طريقه واعره بزاف. والان وصلت ولله الحمد للنهايه ديال هذا الفيديو هذا اللي خدا مني شويه د الوقت، هانتي هو الاول. كنتمنى انه يكون عجبكم، اللي فيه بصح نيت صراحه فيه نصائح مهمه بزاف. ومرحبا بالانتقادات ديالكم، مرحبا بالاراء ديالكم، وتنشكركم بزاف على المشاهده، الناس اللي شاهدوا هذا الفيديو، والناس اللي غيديروا اشتراك بطبيعه الحال والجيم ولي كومونتير. الا كان شي واحد عنده شي اقتراح ولا شي حاجه، مرحبا على الراس والعين. شكرا بزاف، كان معكم سعيد رابح.